لا أحلام هنا، لا يوجد أحلام في ليلة، ليل داكن الأفكار، اسود ضوء القمر في الخارج، لا يوجد غيوم ولا يوجد طاقة هناك، يتشبث به الهدوء ويعم السكوت على هذا البريق الحالك. أبحث عن ذكرياته فأفقد طريق أفكاره، هل أنا في كهف أم هذا وهم؟ يجتمعان الاثنين في صفة، فكلاهما يجتاحهم الصدى. ليل غامض، فلقد اعتدت على فيضان المشاعر وترتيب أفكار الماضي ثم الحاضر والمستقبل فيما بعد. اعتدت على حصد الأوجاع وتصنيفها. ليل غامض لا يفهم ما يريد، وأنا لا أفهم ما نريد. انقضى الوقت ولا وقت يمضي، توقفت الساعة وتكات العقارب تلدغ في رأسي. أعتقد بوجود خطأ تقني، ولكن لا علاقة للكون بما قد أتى وسيأتي من التكنولوجيا، بالرغم من أن كل شيء أصبح يتباهى بسرعتها ويتماشى معها، كالحب ومشاعره السماوية التي دنستها قلوب البشرية. لا أحد يعلم ماذا يحدث في ليله، حتى أنا، حتى هذا الليل الغامض. ليل غامض.